احسبيها معايا. رياضة بقى. لا دي حسبة سهلة. في واحد راح استلف من اخته 250 وراح استلف من اخوه 250، يبقى كده معاه كام؟ 250 250 استلف من اخوه 250 ومن اخته 250، يبقى كده معاه كام؟ 500 حلو. راح اشترى موبايل ب 450، هيتبقى معاه كام؟ 50 حلو. ادى صاحبه 30 جنيه، يتبقى كام؟ 20 ادى لاخته 10 وادى لاخوه 10، يبقى كده اخته فاضل لها كام واخوه فاضل له كام؟ ما بدهمش اي حاجة. هو واخد منه 250. 250 رجع لده 10 ولده 10، يبقى كده ده فاضل له كام وده فاضل له كام؟ رجع ده 10 ازاي لما هو فضل 250 ومش عارفة عطى لمين 30 وفضل 20، عطى لاخوه 10. اخوه فاضل له كام؟ هو خد من اخوه 200 40 انت دلوقتي اديتيني 250، قلت لك خدي